هذا اللي ورايا توم سينتفيت، بعد المدرب ديال جنوب افريقيا اوغو. توم سينتفيت تا هو ديال مالي البارح كيأكد بانك مدرب كتلعب بتكتيك واحد، يعني مفروش بالعربية تاعرابت باش نتفاهموا حنا اصحاب اتاي راه كنفهموا هاد الكلمات. مدرب مفروش، واكثر من ذلك التغييرات ديالك اللي اتفقوا عليها المغاربة كاملين الا انت، التغييرات ديالك هي اللي سهلت عليه الماتش. فهمتي السي اللي ما كيشربش اتاي كيشرب شي حاجة اخرى. المغاربة كاملين كابرين باتاي، ولكن المغاربة كاملين عاقوا بك وعاقوا بانك زرق ودافع عليهم الجبهة ودافع تخرج العينين. هذه هي المصيبه. لذلك راه ما عندكش، انت ما عندكش وكتخرج انا راضي على اللعابه. حنا راه اللعابه راضيين عليهم وعارفين واش المستويات كيلعبوا فيهم، ولكن ما راضيينش عليك انت. راك انت اللي زرق، راه حنا ماشي على اللعابه، راك انت اللي زرق وما عارف دير تاكتيكات وما عارف دير حلول وما عارفش تسير ماتشات. صافي هادشي اللي واقع. حنا المغاربة اللي كنشربوا اتاي كنا متفقين على اللعب بانهم مزيانين وانت اللي زرق. تحياتي للجميع. سينتفيت عاوتاني فرشو من بعد اوغو ديال جنوب افريقيا. تحياتي للجميع، السلام عليكم.